جوجل هذا العام طلقت 10 ديال الادوات ديال الذكاء الاصطناعي فابور، وقليل اللي عارف عليهم. وانا متاكد ان هذه الادوات غادي يعاونوك في الخدمة او القراية او الحياة اليومية ديالك. اول اداه جوجل جالوس، بحال واحد ديفلوبر اللي خدام معاك، كيقرا البروجي ديالك كامل، كيعاونك انك تصلح الاخطاء وترتب الكود ديالك بسرعة. ثانيا عندنا انتي جرافيتي اللي هي بحال كورسر ولكن اقوى منه. الا بغيتي ديبلوي اي ابليكاسيون ولا ويب سايت او لا عندك شي كود اللي معقد، فراه هذه الاداة كتعاونك انك تصلح الاخطاء في الكود ديالك بلا صداع الراس. ثالث اداه عندنا اوبال، بغيتي دير اوتوميشن بلا كود وبلا تعقيد، اوبال كتخليك تبني ورك فلو بواحد الطريقة اللي سهلة ويمكن لك تلينكي مع بزاف ديال الادوات ديال جوجل. رابعا عندنا نانو بانانا وفيو 3. نانو بانانا كيعطيك واحد التصاور اللي واقعيين بواحد الجودات اللي خيالية فقط من خلال برومبت اللي بسيط، وفيو 3 كيصاوب لك واحد الفيديوهات بالصوت والصورة اللي سينمائية وبجوده طالعه بزاف، انت ما كتعرفش تفرق واش هذا الفيديو واقعي ولا مصايب بالاي اي. وعندنا اخر تول في هذا الفيديو اللي هي النوت بوك ال ال ام. كنظن ان اي واحد خاصو يبدا يستخدم هذه الاداة لانها من اقوى الادوات اللي حطات جوجل. ما كديرش لك غير تلخيص وانما عقل كيخدم معاك، كيجاوبك غير من الطاطا ديالك، بي دي اف، لينكس، فيديوهات وكل شيء. جوجل خرجت 5 ديال الادوات اخرين اخطر من هذا. كتب جوجل في الكومونتيرات، الفيديو الجاي غادي نكمل لكم الباقي.